ليفنت. عفوا يا أنسة، أنا مو طالع هلا. حلوة هالنكتة يا أستاذ، بس أنا مزعوجة ومو جاي على بالي أضحك بنوم. يا أنسة أنا ما بشتغل بهالوقت، شو رأيك تلاقي سيارة تانية؟ كيف يعني ما بتشتغل بهالوقت؟ ما بشتغل بهالوقت يعني ما بشتغل بهالوقت، وبظن ما في نقص بالتكاسي باسطنبول هلا، مو هيك؟ شو هذا يا الله، كل العالم مجانين؟ عفوا شو قلت؟ قلت عني مجنونة؟ لا لا أبدا ما قلت شيء. إيه ما رح أنزل وأنت مجبور توصلني وإلا ببلغ عنك. ايه اعملي اللي بدك اياه، يلا انزلي من السيارة، انزلي. فتحت الإشارة، يلا. شو هالعلقة هي؟ دقيقة دقيقة، لوين بدنا نروح؟ أنسة بيكون أحسن إذا حطيتي حزام الأمان. أنا سألتك سؤال ممكن تجاوب عليه؟ أنسة قلت لك إنه يفضل تحطي حزام الأمان أحسن لك. وليش لازم أحط الحزام بقى؟ لأنه نحن رح نعمل حادث بعد شوي. يا ربي دخيلك شو هالصباحات؟ يا ابني انت منيح؟ ايه انا منيح، ما صار لي شيء. شو عم يصير؟ ليش انا عفوا يعني؟ اخي ما انتبهت انك قريب. لك هذا انت؟ ايه انا. اسمع لقلك لا توقع لي بمشاكل وروح بطريقك ماشي، لانه ما فينك تاخذ هذا الولد عم تحكي ابدا. عن جد؟ طيب شو رايك تطلع لهنيك؟ ابني وقف. بتقول له لمعلمك شو ما عمل هذا ابني انا، فهمت؟ يلا بابا. بابا. سلام يا غبي.